من أبرز المعارك في التاريخ الإسلامي انتصر فيها المسلمون وأبيد جيش التتار بأكمله. عين جالوت أصابت بسهامها المغول وغيرت موازين القوى العظمى في الشام ومصر. ففي هذه المعركة استطاع المسلمون الانتصار على جيش التتار البربرية الذي قام باحتلال أراضي المسلمين واستباحتها. وقد تحطمت على أيدي المجاهدين في هذه المعركة أحلام التتار في السيطرة على بلاد المسلمين، كما كانت مقدمة لتوحيد بلاد المسلمين وتحريرها من القبضة الصليبية. فما هي أسباب هذه المعركة؟ وأين وقعت تحديدا؟ بداية نرجو منك أخي الكريم الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك جديدنا أولا بأول، كما لا تنسى عمل لايك للفيديو إن أعجبك وانشره بين أصدقائك لتعم الفائدة. دولة المغول. تأسست دولة المغول في منطقة منغوليا في أوسط آسيا سنة 1206 ميلادية بقيادة جانكيز خان، ومنذ ذلك الوقت وهذه الدولة الهمجية تفكر في التوسع شرقا وغربا، وقد استطاعت احتلال أراضي كثيرة والاقتراب من بلاد المسلمين واحتلال كثيرا منها مثل بخاري وسمرقند وشيشان، وتمكنت من إنهاء حكم الدولة الخوارزمية، وأخيرا احتلال العراق واستباحة بغداد وإنهاء حكم الخلافة العباسية بمقتل الخليفة المستعصم بالله. وقد توسع التتار ليحتلوا جزءا من الشام. وفي هذه الفترة كانت مصر تعيش اضطرابا سياسيا وخلافا على الحكم بين المماليك المعزية والمماليك البحرية، وسرعان ما حسم هذا الخلاف بتولي سيف الدين قطز مقاليد حكم مصر. وقد ساهمت الأخطار المحدقة ببلاد المسلمين في توحيد جهودهم وتكاتفهم لردء خطر التتار. وكان للعلماء في هذه المعركة جهدا واضحا باستنفار الناس وتعبئتهم نفسيا للجهاد والبذل. وقد برز من العلماء العالم الجليل العز بن عبد السلام الذي حث الناس على الجهاد، ودعا الحاكم لفرض ضريبة على أموال الناس وتجارتهم لتجهيز الجيش الإسلامي في ظل وجود عجز كبير في بيت مال المسلمين. وقد تضافرت جهود المسلمين جميعا لتشكيل نواة جيش إسلامي قوي قادر على مواجهة التتار، حيث توجه الجيش بقيادة قطز وركن الدين ببرس إلى فلسطين عبر الساحل ليتواجه مع جيش التتار في منطقة سهل عين جالوت التي تقع بين بيسان شمالا وبلدة نابلس جنوبا، حيث التقى الجيشان وحصل بينهما التحام شديد انتهى بانتصار المسلمين وهزيمة التتار بقيادة كتبغا بن هولاكو، وذلك سنة 1260 ميلادية. كانت معركة عين جالوت مقدمة لمعارك أخرى حدثت بعدها لتطهير بلاد الشام من التتار والصليبيين، كما كانت تلك المعركة بداية لتوحيد بلاد الشام ومصر في دولة واحدة من بعد فرقة دامت ما يقارب 10 سنوات منذ رحيل الملك الصالح نجم الدين أيوب. وقد أثبتت تلك المعارك خطأ مقولة أن جيش التتار جيش لا يقهر، حين وقفت جحافل المسلمين متحدة لقتالهم تحت راية التوحيد.